السلام عليكم. اليوم معنا حي شريفة اللي محسوب على عين الشق. معنا واحد السفلية ما شاء الله عليها، كبيرة وراقية. المساحة ديالها 149 متر، فيها جوج صالونات وربعة البيوت وكوزينة وطواليت. كما قلت لكم جوج صالونات فيها كبار جاو على الدخلة، وجاو اربعة البيوت اخرين، بيت فيهم parental فيه حمام ديالو، وكاينه la terrasse كبيرة حتى هي مخرجين فيها كوزينه على cuisine ما شاء الله. وهذا الصالون، هذا الحمام، عاد باش حمام اخر كاين في واحد الغرفة. كلها مصلوحه ومجلجه. هذه la terrasse فيها هي كوزينه، وفيها parking لتحت ديال السيارات. الثمن ديالها هو 147 مليون، قابله للنقاش، مشمشه وضاويه ومهويه ومصلوحه. وها الباب ديال الحديد ديالها. اللي بغاة يتواصل معي بالخاص.